رحلة النجوم 2019. من بعد 6 مواسم من النجاح، Stars on Board نخبة من كبار نجوم الوطن العربي، بالإضافة لجمهور كبير، ناس من مختلف الجنسيات العربية. أحلى الأوقات. أنا جاي رحلة فأنا مبسوط فيها مثل كل العالم. أروع المدن وأجمل الحفلات برحلة على متن أكبر السفن. Stars on Board، الجمعة 9:40 المساء على MTV.